السلام عليكم، مرحبا شباب، شلونكم؟ ان شاء الله بخير. معكم علي العراقي من قناة دراجون عراقي. طبعا اليوم جبت لكم لعبه اسمها The Stormbring او ما اعرف شنو. المهم اللعبة جدا جميله، تتكلم عن عصر الديناصور، هي ديناصورات عفوا، هي لعبه dinosaur land ما اعرف شنو. لعبه جدا جميله. طبعا هذاك اخويا ياسر، هذا البيت مالته وهاي النار وهاي مالتنا ما اعرف شنو. هذا ياسر، شلونك ياسر؟ هلا، شلونكم شباب؟ ان شاء الله تكونوا بخير ومثل ما تشوفون احنا ثلاثتنا، انا وعلي وليث. ايه، شلونك ليث؟ ليث طبعا قاعد يسبح يمكن. تعال تعال يا حلو، تعال. الايباد ورا ظهري مخلياني، تعال يا حلو تعال. شلونك ليث؟ هلا شباب، شلونكم؟ ان شاء الله. طبعا شباب، اللعبة هي بفلوس ب 22 يورو، بس احنا لقيناها مكركه اونلاين. هسه كلها تقول لي طيني الرابط. الرابط طبعا ما اقدر اخليه بالقناه، تعرفون يضربون strike، يعني اكو اعداء القناة دي ينتظرون علي، لذلك ما راح اخليهم يفرحون، بس راح اخلي رابط الفيسبوك، رابط الفيسبوك مال القناه، صفحة القناة الخاصه، الرابط مالتها بال description. اذا تريدون بدك تخش. شفتي شفتي. شوفوا شباب ايش سويت باخوي. لا. علي علي. ياسر. شنو هاي؟ شوف شوف سويت باخوي. تعال علي يا. لا يا محمد، بعد ما اسوي. okay علي، بعد ما تسويها، okay. صار الزلحفات. انا هم يلا يلا، خل نصير هيجي تلاحف. الو. تعال تعال. الو. تعال تعال، هاي ايش سويت لي؟ علي لازم ما تتحرك عمود تقول. okay. قمت ابكي من الضحك. طبعا هذا الضوء الشباب اللي مخليه على مودكم جدا ياثر على عيني، عيني حساسة كلش. بس بصراحة. علي لا تسويها. لا لا لا، ما اسوي، لا تخاف، ما اسوي، بس انت بعد لا تسوي الحركات مالتك، زين؟ okay علي، okay علي، اي لازم. راح اغرق. لا ليث ليث، خلاص خلاص، ما راح اعوفه، راح اعوفه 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 اعوفه. لا تسوي يا محمد، عوفني. حودك على الغابة السرية. لا لا. تعال على الغابة. ما اريد اشوف الطيور يا معود. لا لا، دخيلك، بعد ما اريد اشوف الطيور، ما اريد. يلا كاف كاف، عوفي عوفي عليك الله، عوفي، خلينا نروح. علي قول توبة، قول توبة. خلاص خلاص، بعد ما اسوي. هلا بليل. بس هاي جدا سهل، معناتها هاي باي كلش سهله. واحد يعني الشباب ان شاء الله الشباب راح يدخلون ويانا، نلعب فد يوم اونلاين كنا ونسوي فد server حلو. okay شباب، خلينا نروح. اول شيء خلينا ناخذ. بعاني سويت. طبعا شباب، اللعبة مثل لعبه Rust. وين حطيتها؟ شباب، اللعبة مثل ما قلت لكم مثل لعبه Rust. طبعا هاي تقدر تشده بخيط وتسحب غراضك وراك. هذا الكوخ مالتي، هذا الكوخ مال ليث، ذاك الكوخ مال ياسر. اللعبة جدا جميلة وحلوه، بس شنو لازم يراد لها هم تعب، يعني شيء اكيد، يعني ماكو شيء ببلاش. فهاي ايش تسوي؟ يعني مثلا لا لا الاشياء وتجلد. لا جيبه، حرامي حرامي. okay، حط الصندوق مالتك. علي هذا مو مالتي. جا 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 جا. okay، اقول لكم احنا لازم نسوي لنا عده مال الصيد، شلون؟ انا اعلمك شلون. لا لا لا، لا تبقى غراب عليك الله ياسر، ياسر لا تبقى غراب ياسر. okay، ما راح ابقى، لا تخاف علي. لا لا، مو اذا اسوي لي اسلحة بيها خير يعني. okay، اسوي لك سلاح جديد؟ لا لا، ما عندك سلاح جديد، تكذب عليه. سلاحك الكبير. لا. انا قاعد اكسر. زين، ماكو شيء جديد نقدر ناخذه؟ كل شيء نقدر ناكل سمك. ها، من ناكل سمك؟ تعال، شلون اصيد سمك؟ لا، عندنا عدد هواية. طبعا شباب، تقدرون تلعبون ويانا باي لحظة تريدوها يعني ان شاء الله، بس احنا يعني انتم اخليكم الرابط، لعبه كلش حجمها صغير بصراحة. قناتي. هي 200 جيجا، 200 ميجا. 200 جيجا عمود الشباب يلطمون يقومون. 200 جيجا. او اول ناس. اخي سحل لي عبالك جاي. لا لا شباب. عام 2014 هي حلوة جديده. راح احط رابط تحميل اللعبه. تحميله اي. اخر مقطع مال Minecraft survival وعلى قناتي. اي شوفوا قناة اخوي، طبعا يخلي survival ويا ليث ان شاء الله. نلعب وياهم قريبا. اخذ هذا الصندوق مالتي. تعال حباب، تعال تعال عمو، تعال اجيب الصندوق انا. تعال عمو تعال. ليث تخبى بالصندوق. تعال يلا، بده يسوق بده يسوق تدري قاعد يسوق، هذا طاب الباكيت. علي داي داي. لا لا تبوق لا تبوق لا تبوق، لا لا حرامي حرامي، تعال حرامي. لا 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 حرامي حرامي دا يبوك. مثل ما تشوفون يعني بس تموت يعني ما يعني تروح بامكنه عجيبة غريبة، فلازم تسوي لك بيت عم طبعا لازم تسوي لك بيت حتى تسوي لك بير. طبعا هاي مشكلة عيوني كلش تتاثر، لكن مو مشكلة تدللون. هسه بعد شو اسوي؟ بس او يعني قبل بس تعيشون لازم تسوون هيجي. لا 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 ياسر ياسر عليك الله، ياسر عليك الله، ياسر ياسر لا ياسر ياسر لا. سوي لي revive عليك الله، revive قبل ما تروح ال experience مالتي. ها طبعا شباب مثل ما اقول لكم اللعبة بيها خبرات، يعني اذا انت ما دام انت عايش صار عندك خبرات. ليش ياسر ليش؟ علي قاعد اسوي لك، اصبر علي. ما تقدر تسوي revive الا تاخذ هذا الشيء من الشجر. شجر علي سويت لك هاي، تريده؟ لا لا ما اريد اخذ، شكرا بس عوف. فصلايات تحرق العيون. لا لا ما اريد تحرق العيون شنو؟ اوه هذا اقدر اسوي به اشياء. وقف ثواني ثواني، بيعوف الخشبة مالتي لزقت. احبها. لا يابا مالتي هاي مالتي، لا تجيب عليك الله. مو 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 لا مو اول تجيب يا غرام حرامي. قرب وشوف، قرب وشوف، قرب. ياسر دا اقول لك جيب. ماكو هذا استعملوه. ليش تضرب؟ ليش تضرب؟ ليش تضرب؟ علي ليش تضرب؟ يا معود صدق كذا عوفني. لا لا مو هاي المرة. okay اسف اسف، لا تسحلوني على المي. اخوي سحبه. هاكم هذا، هاكم هذا تقدرون تسوون بيها اسلحة. خذوا هذا. شوفوا يا جماعة. اخذ هذا علي، اخذ هذا. اي والله شكرا. سوي بسلاح اول واحد. لا مو bellows، انا اريد spear اقوى. ولا اقول لك bow احسن. لا ال spear اقوى تعرف؟ لا ياسر كافي عليك الله كافي. لا ما مسوي كافي، ولا اخذك بالكوخ، اربط رجلك واخذك بالكوخ. وانا شغلات طول حياتك ما شايفهن. okay والله خوش واحد بده يلقى موارد. بس علي هذا البيدي هذا كلش زين. اي بس قوي كلش، بس شنو الفائدة؟ لازم تكون قريب من الوحش، واذا انت قريب من الوحش يطهروك. كل الوحوش كلهم يطهروك. اي يطهروك والله. تطهير عربي. اقول لك خلينا نروح شباب، اقول لكم شباب خلينا نروح نشوف لنا فد ديناصور انطهره. يلا نروح؟ كلافتنا. يلا بشكلاتنا نروح مشي. بس علي دقيقة اسوي لي سلاح مسكين. لكن انا سويت اقواس اقواس. انا ما اسوي اقواس لانه 10 ضربات ما يموت. يلا امشي نروح نجيب اقواس يلا. okay؟ تجي انا احرق البيت مالتك. تجي انا احرق البيت. هذا بيت علي. العفو احرق بيتك ياسر، هذا ما احرقه هيك حطه احرق. علي هذا علي اذا حرقته اشيلك من رجليك. شوف علي سحر جديد. شو طاير هذا؟ يلا دي نروح نروح شباب، ترى الحلقة حتصير طويلة تصير مملة، شباب يضوجون من عندي ترى. يلا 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 امشي امشي، واحد منكم يشعل النار، ما حد يشعل النار؟ لا لا انا اول واحد قدام. تعالوا اركض بال shift. سويت لي نار. بال shift ادوس. ياسر ايش قد بعيد؟ قاعد اسوي كنت نار. اقول لك اذا شفت وحش على كيفك دنك ودز له ابو خالد. ثواني ثواني. هسه يدز لك band. يدز لك band شنو؟ يراد له لحم، يراد له لحم والله. يراد له لحم الشخصية مالتي. اقول علي شلون نجيب العشب؟ العشب. الاعشاب؟ اي، على مود نقدر يعني نساعد اللاعب. وين تتقمز انت؟ شنو قرد؟ شنو قصة؟ ارجع ليث. لا محمود، لا نضيع المكان، خلينا هنا. خوش تضيع ليث، هو بس هجينا ورجعنا في نهاية. لا والله لازم اكو على البحر يصير. سمعت الصوت؟ اي. انا سمعت دجاجة قاعد تحول. اي هذا واحد قاعد ينهزم، الحقوه. ضربته. لا فلت. ضربته فلت. دنق. اوه قاعد اتزحلق. وي بعد طب المويه، طب ورا. طب ورا، فوتوا ورا. طب ورا. اني طب ورا. وينك؟ الكل اطلع. وينه؟ صيدوه. اصيد سمكه، اقدر هنا اصيد سمكه ولا ما يصير؟ اي علي اقدر اصيدك. شلون اصيد سمكه؟ شلون؟ هيجي بعد لازم تتقرب على صديقه. لا ياسر، لا لا عليك اصيد سمك. اسف علي. اكو سمكه طبت بالجرف، هاي شو القصه؟ والله سمكه طبت بالجرف تركض. اي لقيت ديناصور من بعيد. اكو واحد هناك، اي دا اشوفه. بس عليكم دنقو. دنق. لا مو وقف ثواني. خوش صمتني. خوش قتلته. ما سووا لي leave. يلا. ها شنو هاي؟ خوش. لا ليش انقذني ليش راح اموت. ما اقدر الا يكون خشبه وعلى الخشبه ما خلاها. لا انقذني على كفر. الله طايح حظك والله يا معفن. علي تعال نسوي لنا سلاح جديد. لك بيها اكو بيها ديناصورات كلش ضخمه. علي تقدر. طلعت مربوط بجيب غرفتي بيتي ليش؟ علي شفتك. هاي شلون ربطت ببيتي اني؟ انا ربطتك من هناك، ربطتك. ربطك قبل ما يطلع. يا ملاعين. اقول لكم شلون اصيد سمك؟ علي لا تصيد سمكاتي. بقت حجاره. انا لا علي قاعد اجيب اللحم. انا قاعد اسوي لي سلاح لانه انا جوعان. هم علي كافي تبول. مالتي انا خليت غراضه اوفن. خوش علي انت اخذتها مني وترجع تحطها. لا تخاف، دا اساعدك انا. اوه شباب اكو ديناصور هنا. 2 3 وغابة 4 الخامس والسادس 4. ياسر تعال من هنا. انا جاي اسوي الشغله، جاي اسوي السيف. تعال انا قاعد اسوي الشغله. مكان حلو تعال. لا علي اوه فلتت. اقول لك تعال حبوب تعال. لا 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 علقوا بالشجرة، علقوا بالشجرة، علقوا بأي شيء، علقوا. لا مكان حلو. علي ايش قاعد تسوي بي؟ علي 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 تعال ودك. علي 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 لا تدخلني بهذا البيت. تعال يا حلو تعال. ما اريد علي. عصيت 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 عصيت. تعال اوريك الطيور. عصيت صرت. ايش قاعد يصير علي؟ تعال اوريك الطيور، اوريك اياها الحلوه. ما اريد صدق علي ما اريد. وصعد قاعد يبوع بال satellite. علي طبع شكلي. okay شباب قاعدين راح انهي الحلقه هنا. اللحم اللحم ما حد يبي لحم. انا اريد. okay يلا قبل ما انهي الحلقه شباب ساعدوني. okay تريد اعوفك؟ يلا يلا ساعدوني. okay تجوز على بوسك تعال ساعدني. يلا خلاص خلاص خلاص. ياسر doesn't trust you. لا بشرفك. okay شلون اعوفه؟ متى اذا اعوفه متى اقدر؟ اضرب اضرب. يلا ضربت. اي اريد اخذ شو اسمه متى اقدر؟ لانه قاعد تمطر ما نقدر نسويها. والله زين انا حقعد على النار بلكي يستوي. ادخل جوا. تعال ياسر تعال كل. لا شكرا علي. انا جوعان انا جوعان. اقول لك نقدر نسوي النار ببطن البيت؟ اي بس لما تفوت هم تشوف نار. اكو ديناصور قريب يمنا. والله؟ اكو ديناصور اي. وينه؟ اي والله ذوك، بس لازم اسهم ينراد لنا. لك ليش دائما هاي؟ العب فيها الشجرة ايش قد تاخذ منها خشب وما تخلص، ادري شنو الشجرة هاي. اعرف علي، تعرف هاي الشجرة سوينا منها كل شيء. ايه خرب هو الاحمر. هاي البيوت. علي جاي تضربني. بدي اضرب الخشبة، ايش فيك انت مطفي؟ لا لا لا، كنت حسوي البيت مال ياسر take down. okay اسوي له هيك، اقول له build، اروح اخذه على الصخرة. اجى الديناصور على ياسر يحبه. اعرف هذا الديناصور الجبان. علي انا بالفيديو شفت ديناصور تاكسي. ديناصور تاكسي شنو هذا؟ اي يركب عليه ويمشي. اول مرة اشوف ديناصور تاكسي. صدق علي. اذا هيك العد معناتها لازم نشوف نتعلم في الطريقة. ليث خش. بدي اخذ الحجارة بعدين سويتها ببطني. شنو؟ كنا الصخرة خلصت. هاي خوش ما انا ايش قاعد اسوي؟ شباب لازم نحط اللحم. ايه okay يلا. بس تنتظر. ايه سويت قوس حلو مرتب مال حلوين. وين اللحمايه الثانية؟ اكو لحمايه هنا أنا. اكو نوردة تطلع من بعيد، معقول احنا اكو واحد يونا الاخ؟ لا بس انا اكو. لا علي ما حد يعرف هذا ال link. اوه اكو واحد سوى. اوه هذا لقيت الطير، معنا طير شنو؟ انا قاعد انتظر اللحمايه. اوه نطحني، لا قتلني تعالوا يم فوق البيت. علي ما نقدر نساعدك. يا ملاعين ليش ما تقدرون تساعدوني؟ فوق البيت هذاك؟ اي فوق يم الشجرة. قتلني ابن القردة ابن الديناصورة. اي وش ما انا مقرن. اي قتلني. والله اذا واحد منكم يضوشني اواري طيور فورا اواريه اياه. هذا جيت يمك جيت يمك ليه؟ اوه نطحني من ورا. اوه خلاص متت. ينطح بدون ما تشوف. قتلني ملعون. يلا مو على اساس ننهي الحلقة؟ يلا okay راح ننهي الحلقة. يلا شباب راح ننهي الحلقة هنا. اذا تريدون نكمل عندنا السلسلة ايضا ان شاء الله حنكمل، وايضا عندنا هواي سلاسل اخويه نريد نكملها ان شاء الله سوا. هذا هو وراك فات البحر. وينه؟ اوه فات وراك. شوف شد ينطح. هذا شنو؟ انا ما علي قتلني. شنو هاي؟ بعدنا عدل. الديناصور اثول مبين ما يشوف. تعال اضرب الديناصورة. تعال بيك قتلته سويته لحم. قول لحمه. علي اكو واحد بصفك ايش قاعد يسوي؟ شنو؟ لقلق شنو؟ قاعد يبوق اللحم. خوش تعال نستوه. طبعا والله قاعد انهي الحلقة بس يلا هو لحم رزق يجيك لازم ما تعوفه. okay شلون اخليه هنا؟ لازم اول شيء بعد لازم تذب هذا. ذبيته بعدين تطفي النار او هيك تطفيها. لازم تطفي النار وبعدين تحطه. وتحطه هذا. لا غير تاخذ النار وبعدين خليها. ادري لك. ولا حمتي هاي اقول ما قاعد تنوخذ. لحمة علي ما يصير تنوخذ. لا ما طرد الدنيا. خذتها بقيتها. يلا حطها. شلون اخليها؟ نص اي. اي دست يلا. وشنو؟ لا. اسف اسف اسف، شنو قصدي؟ okay شباب، راح ننهي المقطع هنا، ان شاء الله يا رب يعجبكم. لا تنسوا like و subscribe، واكيد راح نكمل هذه السلسلة اذا طبعا حبيتوها. ايش تسوون؟ سرسريه؟ لا، ما ابيك اخوك. تعال، وين فالد؟ ارجوك. خش خش خش. آخ، آخ، آخ. يلا شباب، راح ننهي الحلقة قبل ما يودوني الكيف، قبل ما يوروني طيور. خلينا، هاي نهاية الحلقة، ان شاء الله رب عجبتكم. لا تنسوا like و subscribe. كان معكم علي العراقي وليث وياسر من دراجون عراقي. مع السلامة. bye.